بتعرفك عشقا معناتها راح اغني لك كوبليه مجنن ان شاء الله. ماشي ايش نقول؟ وروح في زحمة الناس أصاب حالتي، فجأة اختلف لوني وضاعت خطوتي. في زحمة الناس أصاب حالتي، فجأة اختلف لوني وضاعت خطوتي. مثلي وقفت تلمس جروحي وحيرت بعيد، وقفت وأنا بعيد بلهفتي. ما حد عرف اللي حصل وما حد لمس، مثل الأمل ما حد عرف اللي حصل وما حد لمس. مثل الأمل كل ابتسامة مهاجرة جات رجعت حق شفتي. كل الدروب الضايعة مني تنادي خطوتي. يا رحلة الغربة هدى عن رحلتي، يا فرحتي يا فرحتي. الحظ الليلة كريم، الحظ الليلة كريم. محبوبتي معزومة من ضمن المعازيم، معزومة من ضمن المعازيم، معزومة من ضمن المعازيم. سلامتكم. عشت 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 عاش برافو، عليك أخوي عمو، عشت والله عشت، عاش عليك أخوي. جميل. أنت الجميلة. أي صوتك جميل طب طبعا. سمعنا واحد، سمعت أنا واحد صدق، سمعنا واحد زكاة. مجنون وده اللعب بيقولوا لي اتمرن. والله بصوا، انا كنت عايزه اتمرن من بدري، بس ماما في الاول ما كانتش موافقه. حتى في ناس كتير كانوا بيقولوا لي ان انا اروح اشترك في برامج، بس بقول لهم لما اتدرب الاول. انا مش عارفه المقامات ولا عارفه اي حاجه، انا بحفظ يعني بالسمع مثلي بس مثلي، ف موهبة هاي، حاضر يعني. اللي مش دارس وبكون ماشي صح بيكون موهبة، خلص ربنا معطيها كموهبة. طبعا بيقدر، موهبة موهبة. بيقدر ينميها ويزيد نفسه وعلم وثقافة وينميها، بس إذا أنت ناوي مستقبلك يكون فيه من هذا الشيء طبعا لازم تزيدي. هات هات المطاوعة، أنا مطاوع، أنا تفضل. هتدرب. لازم تكفي الكاميرا لما تشوفني. أعطيكم إشي زكاة عشان ما بعدها خير تغنين أنت. الصدقة، خلصنا من عطنا زكاة. يلا ابشروا، هات اعطيكم موال صغيرون. ما هي موال صغيرون. يا من هوى أعزه وأذلني، كيف السبيل إلى وصالك دلني. أنت الذي أنت الذي حلفتني وحلفتني وحلفت إنك لا تخون فخنتني. وحلفت إنك لا تميل مع الهوى، أين اليمين وأين ما عاهدتني. لأقعدن على الطريق وأشتكي وأقول مظلوم وأنت ظلمتني. آه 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 آه
وسلامتكم. الله، تسلم من الشر. يسعد ها روحك مقام حجازي هذا. ايوه حجازي وقتك. صوتك جميل يا شيخ. وانت صوتك جميل، ما تيجي نجوز صوتي لصوتك. انا موافقه. طيب انت مجنون، الادمن عندك بيقول انت عايزه ثقافه موسيقيه، ناقصك ثقافه. جدا، انا ما ثانك يو بعرفش جدا. اغني اصلا، خلاص انا مش هغني تاني، ما تكلمنيش بقى. الله انا ما قلت سامحك يا مش رب. بعرف. لا لا، انت بتعرفي طيب تغني، بس هو بده اياكي تحترفي اكثر. ثانك يو لوغان، ابريشيت ات، حبيب القلب يا مصطفى. يلا خلود دورك تسمعينا اصابك عيشكم. هلا بطه، ماشي ماشي ماشي، يلا بس برضو عليك، لو غلطت في حاجة انا عارف ان انا مش بعرف، خذي ما راحتك ترخموش عادي. الغلط عليا. الغلط طب بس لابد تبدعي، لابد تبدعي تغني زي ما غنى بإبداع. I'm لا from Jordan ما bro. ده بيزعق لي يا شادي. ما تخافيش، ايوه لابد يكون عندك ابداع. ايوه نبغى نسمع الصوت الحقيقي، نسمع الصوت. هاتي بيزعق لي يا يلا شادي. لا لا، هو قصده، يلا هو قصده بس انه انت تتشجعي. تتشجع، نبغى انا مش، نشجعك. نعم انا اصلا ما كنتش بعرف اغني قدام حد، ف يعني لسه بحاول. طيب يلا المهم نايس. أصابك عشق أم رميت بأسومي، فما هذه إلا سجية. أنسيت. نظرة مس الورد، وغرام ألا فاسقي لي ده. كاسات وغني لي. يلا بذكر سليمة والكمال ونغيمي، يا داعيا بذكر العامرية أنني أغار عليها من فم المتكلم، أغار عليها من ثيابها إذا لبستها فوق جسم منعم. مش فاكرة بقى، خلاص كفاية كفاية. عشت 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 يا صوتي مش خلود، حلو. خلود خلود خلود، انا لازم اسميك بطة بطة بس من ورا خدود. ليه؟ انت عليك خدود، يا لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك، لبيك. يا اخ على الحد يقول يا بط، ربنا يا بطة يخليك. يقول، هات اغني لك شيء عراقي. تمام ماشي هاد مني إلك يا خلود، ركزي. حاضر. بل بيتك يا محلاها الصدفة، ويا سكت لساني ويرجف قلبي، أو ظلت عيني بتحكي وياك. من شفتك جن اعرف وجهك من سنين، وش بيها بلحظات شفتك بجت العين. من شفتك جن اعرف وجهك من سنين، وش بيها بلحظات شفتك بجت العين. تاري انت كنت اتمناك صدفة، لقيتك يا محلى هالصدفة، ويا عطش الماي يروى بشفافك يا محبوب. الحبوب لعبة تنبيه، والهوى يتعطر بانفاسك، والوردة تشمك، والذوق يا أترف من ورق الشجرة وجنح الطير، يلي خدودك، يلي خدودك وشفافك لمستها حرير.
لا تبعد عنا ترجع صدفة لقيتك يا محلاها الصدفة ويا بعد عيونك بعد عيونك الحلوة من يستاهل مشيله أو بعد تفاح وجناتك الريانات من يستاهل أعزف لو أغني عشت وياك عشت وياك عمر من الصغر محروم يا ليلة وألف ليلة تعال الليل تعال الليل ذاك الليل أو بعدني ويا القمر يشكيلي واشكيله أو بعد دقات قلبي من يجي طاري تزيد وبالحزن تكثر مواويله أرجف وارتعد واذبل واظل محتار علق أرجف وارتعد واذبل واظل محتار هو القلب حبك شرد أسويه سلامتكم أرحب بالضلف صح لسانك عشت الله بجد وحبيت والله بجد ايه صوتك فظيع بجد ما شاء الله يعني وعليكم السلام سيد مسامعك الفظيعة ما شاء الله أرحب يا سيد شادي هلا عارفة يا بنزل بس باخذ الدواء حقي وارجع مرة ثانية طيب صحة وعافية وإن شاء الله بالشفاء يا غالي إن شاء الله يلا هلا أرجع لك باي باي يا عمار سلام تمام ايوه اكيد يا مجنون عارفه ان هو بيغني باحتراف بس انا مثلا حتى لو كنت خلاص يعني هتمكن من الغنى هبدأ بالاجنبي الاول وبعد كده هشوف بس العربي انا هاخدك على دروس خاصه كده بيني وبينك وهعلمك تكوني محترفه محترفه خلاص شادي هيعلمني خلاص اول شيء انت عندك غلط صغير انه عندك طبقات الصوت تطلعي بإشي عالي فبتخرب معاكي لما تعلى طبقه الاغنيه فانت لازم شوفي هاي حلها بسيط حلها انه تمسك الاغنيه وعليكم السلام فايز تمسك الأغنية من أعلى مكان فيها وتغنيه من أعلى مكان تبلشي بعدين ترجعي تعيديها يعني مثلا على سبيل المثال في أغنية اللي أنا غنيتها في زحمة الناس هي أغنية لمحمد عبده اسمها المعازيم أو لا خلينا نحكي شيء أبسط موال اللي أنا هسه غنيته صدفة لقيتك أعلى مقطع فيه لما يحكي لما يقول إيش يا عيال ذكروني بعد عيونك الحلوات من يستاهل مشيله وبعد تفاح وجناتك الريانات من يستاهل عشت وياك اعلى مقطع فانا عشان اجيبه صح ببلش من عشت وياك عشت وياك بجيبها من اعلى مقطع لانه اذا انا طلعت صدفة لقيتك لما اوصل لعشت وياك راح اضيع ما راح اقدر اجيبها فانت دوري على ايوه انا اعلى مش مقطع في بعرف الاغنيه واطلعي فيه بعدين راح تعرفي مكانك الصح اللي تبلشي فيه من الاغنيه تمام معايا عندي مشاكل اصلا مع الطبقة العالية مش بعرف اعلي صوتي عشان هيك انا بحكي لك الموضوع انه بلشي من اعلى مكان في الاغنيه يعني الاغنيه شو هي مثلا اللي حابه تغنيها ابدأي في اعلى مكان فيها لما تجيدي وتزبط معاكي بدون مشاكل بدون ما تنخنقي خلص اعرفي كملي الاغنيه راح تطلع معاكي صح راح تكون امورك طيبه طيب حاضر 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 حضر شكرا لك الخير يا اختي بقول لي حاضر يا عيال ايه بقول لك احضر لك الخير طيب انا هقفل واجي تاني عشان ماشي صاحبتي جت سلميني عليها ماشي ماشي يا غالي يلا دير بالك حاضر لو سهل باي باي شكرا شكرا على مشاركتك